ضيفا عزيزا، أنتم والشاعر الحبيب الصديق علي المحمداوي. نسمع صوت. يا ابو علي المحمداوي، نقول اريد اصير قريب عليهم. اعيفكم ويا علي المحمداوي. شكرا ان شاء الله. مساكم الله بالخير. فدوى القلب. تعال تعال. ان شاء الله سنة سعيدة، سنة جميلة على الشعب العراقي عام وعليكم وعلى هالوجوه الطيبة وهذا الجو الجميل. خالد خالد، هسه انا اي قصيدة ما جاي اسمع اسمها لان الكل قاعد يسولف. فدوى القلب. هسه هدوء شوية، شو تقولون؟ اذا تردون اطول وياكم اريد هدوء. هسه الكل تسكت حتى نعرف ايش نقرا لكم، وانا خادم لكم. ربي يوفقكم ان شاء الله. نبديها ما دام سنة خالد، انت هسه 17، قد صار عمرك؟ بعدك صغير. نبديها لحشد الشعبي، شو تقولون؟ شوي نصيبيات. ان شاء الله تزول الغمة على امتنا العظيمة، وان شاء الله من انتصار انتصار. انا راح احدد بالقصيدة ابناء الموصل، ابناء الانبار، كلهم اخوتنا واصدقائنا وحبايبنا، بس انا احدد الباعه والموصل. فها وصلوا لكم واختلفت النية. ها وصلوا لكم واختلفت النية، تريد الجيش يدخل وانا ما علي. هيج وصارت تحبون طار الجيش، راحوا وين كان 1700. ها وصلوا لكم واختلفت النية، تريد الجيش يدخل وانا ما علي. هيج وصارت تحبون طار الجيش، راحوا وين كان 1700. ما يحتاج رد رجال من صابين، تدفع للعمارة كلها صدرية. الموصل والحشد قصة الطف مرتين، كافي يطيح بيها الكفر يومية. شد الطاقة سيد مقتدى البتار، من صار الصدق ما قال شعلية. ابو الاورج اقطع لي فدوى قلبك، خليني بس انا. شد الطاقة سيد مقتدى البتار، من صار الصدق ما قال شعلية. سحب والجيش السركية 12 محصوم، بالطق كان ابوي هو العزوبية. هو عزرائيل مو عن موت، عن الارزاق، وتعب بالموصل من الروحة والجية، وقال نريدها، وقالوا لنا اشترتون. وزينب قالت اشبكتم من البنية، يا زينب دورينا الموصل الحدباء، اسف ما لقينا هناك تركيا، بس قال ابو هاشم لازم تجيبون، لذلك راح ادور بالسعودية. هسه انتقال الكم، بس انا اريد هدوء، يعني هدوء. جديدة؟ جديدة، بس هدوء. اذا بقى صوت ما راح اقدر اقرا. خلينا نتفق من البداية. اتفقنا؟ عرف تقول نسيتك والجفوف تذكرت الكاروك، وبراعة وجهك اللي كنت تتقمط. يا المتيهني دليني، العقال يطيح بالديوان اذا لسان اللي ضده بشطه. عرفتك عرفتك ما ترد من كنت تحفر بير والغاب على راسي تلملم ونقط. كان الغاثني بيا حضن راح تنام، بس تأكدت كل مثلك مخربط. كنت بالضحكة تخجل وبطعنتك حار، بلن تمشي على صدر وبيا واهس شطة. اللي يشبهني انتهى، بس الجبال جبال، الصقر يستنق مو كل جبل يهوى حطه. يا سالفتي شي يخلصك والطريق بعيد، وانا مثل الطيور اشتاك من فحطه. اشتهيتك بس شسوي، الوقت كان اذان وسوالفنا القديمة اشتهت جرة خطة. واهس للطيور بكتف شجرة تعيش، واول ذكرى شخصك على الجذع شخبط. كتبت تعوفنا وسولفنا على التابوت ونسينا الذكرى، بس كان الوداع انشطة. بعدك عن العشق مو خبرة، ما مجروح ما ضايق الليل، الحسرة والسكتة ما ضايق دمعتك، ما بكيت بعيد، ما محاكي قبل زفاها صاحبته، ما شارب خمر من ليلك لحد ليل، ما بتار تحب باب مدرسته. الما ضايق هذا على البشر ما محسوب. هسه تأكد انك مو بشر انت. فقار الزين موجود وياكم؟ وين الكوافير؟ المهم هاي الفنان الزين اذا كان موجود، اذا كان ما موجود وصانا عليها، تقول: على زنودك علق شديت يدي تذكار، على زنودك علق شديت يدي تذكار، قلت الشاف بصمة محب يلقى، وسألتك عالزراق البيك جاك منين، قلت لي من البرد، قلت لك اثر شبقه، وياي تعاندت وانا ادري كل الزين مو من البرد، من الحظ الزرقاء. ودك اسمع لجفه وجفه ما عندك باب، لهسه بحضن شوق لحضنك الراكب. يا اللي معلمنا حبك فدوى اريد انساك، خلص وياك عمر بحب طرف واحد. بحضني وبس اغمض عيني احسن بيك ما مرتاح، شي وي غير متواعد. اشهق لزمة ايدك من تمر زعلان، واتذكر ايام نساعد بساعد. خلصت عشرتي مدرانة وقت الفات، يا المخبرني بطل طبعك البارد. يا رب الشوق يمكن صار بيه اشكال، القعد بقليبي ليش بقلبه ما قاعد. ختاما حتى لا اطيل فقرات هواي. نجرب فدوى قلبك خلاص، يا روحي يا حبيبي يا قصيدة. اللي يدري يترجم لي. ها لقيتك للأسف، يا ريت ما لاقيك، على وجهك بنيت ما تمنيته، لا يغرك نفس بين القبور يعيش، ما قعد ميت رجع لبيته. رحت ويا القبل من عده كنت تضوج، حنانك كان لي من خانك انطيته. صوتك والشهور السقل بالكاس عطرك لسه مبريته، الحلم كبر الجناح اللي كنت اشوفك بيه، الخدك ما كفى طولك خذ الحلم وياك، الخذاك من القلب جر 12 شريان، 12 معصوم جر من قلبه من جراك. ختاما بعد كافي، اريد بس اقولي اصوتوني، اريد اشوفكم. لا لا هسه بيت علي وبيت عليك، اتفقنا؟ فتر قلبك بعدنا اشتاق لك بس ما قلت مشتاق. لا اريد اسمع منكم. بعدنا اشتاق لك بس ما قلت مشتاق، حل بطيحتك قالوا حبيبك صاح، حتى الما همهم قاموا يسلمون، شيب ظلي بس ما شاب امل ملقاك. بعدهن عالجفن نظراتك مچلبات، اخاف افتح عيونه ونظره نظره منه الندب حسرة محب على القبر تطلع روحه، تقعد الموت حسرة محب لو تنزل. طلب خاص من فائز، استاذ فائز، تأمرنا انت ان شاء الله. كل شهدائنا ان شاء الله يدعونا هسه، وان شاء الله هذول ضحوا وخاطرنا لهم حصه ان شاء الله الختام. يبدع عتاب وي زينب، هاي طلب فائز. يبدع عتاب وي زينب وقعت الشام، منورث راحتي على الطفه شم خيام، يا زينب دم اخوتي وضاع رجعه منين، اكو ناس بحضرتك تدعي الاسلام، اللي يقطع شارع بحجة لطم الحسين يبدي الليل بالموكب يوزع ارقام، واكو يطبر اللي يقطع شارع بحجة لطم الحسين يبدي الليل بالموكب يوزع ارقام، واكو يطبر وانتم باله ما تمرين ولا لحظة، ولكن موتة مال الثام، واكو يجدون باسمك وانت ما تدرين على وجه اللي يحب شفة الرقسام، واكو علاو وطاح الخاطر يا حيف بحالة شباب ايام يا ابو ايام، يا المكفاك ملقى بوجهك تشماق، تفتح ولي يكرهك باب ما تطبقه، كتفك كنت افكر نحشمي ينشال، مو تابوت عرسك ينفتح حلقه، زعلانين كنا العيد ما جاباك، اعرف انك تحب مو خبره بالفرقه، صالحتك بالمقيس الولي مسلوم، ما خلونا احط قاله وتخنقه، ها يا صاحبي يمنعوني ما يدرون حالات الصلح من تطور الشرق.